يا من بدنياه اشتغل قد غره طول الأمل، أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل. الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل، اصبر على أهوالها لا موت إلا بالأجل. يا من بدنياه اشتغل قد غره طول الأمل، أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل. الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل، اصبر على أهوالها لا موت إلا بالأجل. يا من بدنياه اشتغل قد غره طول الأمل، أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل. الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل، اصبر على أهوالها لا موت إلا بالأجل.